مما لا شك فيه ان يكون ليك سيجنتشر تعريفيه خاصه بيك في الميل امر مفروغ منه، لانها بتنعكس وبتوضح الايمج بتاعتك. فمهم جدا يكون عندك توقيع خاص بيك في الميل بتاعك. ازيكم يا جماعه، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. اهلا وسهلا بيكم، انا محمد جمال ودي قناه معلومات وتقنيات. في فيديو النهارده هنتكلم على ازاي ننشئ توقيع في الجيميل. بس في الاول عاوزين نعرف ايه هو التوقيع في الميل. التوقيع في الميل ده بيبقى نص فيه المعلومات الخاصه بيا، من رقم التليفون، العنوان الخاص بيا، البوزيشن بتاعي، حاجات معبره ومقتبسه بتبقى موجوده في نهايه اي رساله. ممكن لو انت صاحب براند بتقدر تكتب وسائل التواصل بتاعتك، تقدر ترفق فيها صورة للبراند بتاعك، تقدر ترفق فيها العنوان بتاعك. ففي فيديو النهاردة هقولك على ازاي نقدر نعمل انشاء توقيع في الميل بطريقة سهلة. لو لسه ما اشتركتش معانا في القناة انزل اشترك في القناة وفعل زر الجرس علشان يوصلك كل جديد. ويلا بينا نخش على الشرح. هنتعرف مع بعض النهاردة على المرفقات اللي احنا هنحتاجها في درس النهاردة. عندنا الصورة دي هنشوف ازاي هنحتاجها. ده كأنه براند مثلا وانا بعمل ليه تسويق، فهرفق الصورة دي في التوقيع. وهنشوف النهارده ازاي اقدر ارفق الصورة في التوقيع بتاعي، بحيث ان انا لما ابعت الميل يوصل بالصورة بالتوقيع بتاعي. هنقفل بقى الصورة، هنفتح المتصفح بتاعنا ونعمل تسجيل دخول للميل، وهنيجي هنا على علامة الترس ونضغط على عرض جميع الاعدادات. زي ما احنا واقفين هنا على اعدادات عامة، هنزل تحت بالسكرول لغايه لما اجي عند التوقيع. هاجي على انشاء توقيع جديد واضغط كليك، هيقول لي اسم توقيع جديد، هقول محمد واقول له انشاء. هنا عمل لي توقيع باسم محمد متسجل هنا اهو، واقدر اعمل كذا توقيع وهنشوف مع بعض النهارده. اللي على الشمال هنا بقى هنا السيجنتشر بتاعي، هنا التوقيع بتاعي اللي هنكتبه مع بعض. ودي طبعا الادوات هنشوف هنستخدمها النهارده ازاي. هنيجي هنا نضغط على كليك، هيديني المؤشر هنا اقدر اكتب الرسالة بتاعتي بالعربي او بالانجليزي. يعني لو قلبنا الت شيفت ممكن اكتب اطيب التحيات وانزل تحت بالانتر اكتب مثلا محمد جمال، وانزل تحت اكتب الرقم الموبايل بتاعي كده بالطريقة دي. احنا طبعا هنخلي التوقيع بتاعنا بالانجليزي يفضل يعني، فهنشيل ده كده ونقلب الت شيفت وهنكتب بيست ريجاردس وانزل بالانتر وهكتب اسمي وانزل بالانتر. هكتب البوزيشن بتاعي وليكن مثلا اتش ار مانجر وانزل تحت بالانتر. هكتب رقم التليفون بتاعي مثلا وليكن الرقم مثلا وانزل بالانتر، واكتب العنوان بتاع الشركه اللي انا شغال فيها واحط نقطتين، واقدر من جوجل ماب اجيب الرابط واقدر احطه هنا وارفقه. يبقى انا بدات الرساله بتاعتي برساله ترحيب، وعرفت انا مين وبشتغل ايه ورقم التواصل بتاعي ايه والعنوان بتاع الشركه بتاعتي فين. هضغط انتر علشان ارفق الصوره بتاعتي اللي هي البراند. اقدر من هنا برضك انسق الخط بتاعي، اقدر اعمل على النص كله سيلكت كده هحدده، او ممكن كنترول ايه هيعمل لي سيلكت على النص كله. اقدر من هنا اتحكم في الخط بتاعي. هنا لو عملته عرض ثابت اهو الخط اتغير، اقدر اعمل تاني كنترول ايه واغير في الخط من هنا اهو الخط هيبقى بالشكل ده. لو عملت سيلكت تاني انتوا بقى تقدروا ايه تجربوا هنا براحتكم. ومن هنا اقدر اخلي الخط كبير، هعمل سيلكت تاني واقدر من هنا الخط بيبقى بالشكل ده. ممكن اقدر اعمل سيلكت عليه كله تاني واجي من هنا اخليه سميك بالشكل ده. شوفوا اللي يناسبكم، اني شكل يناسبك واعمله. اقدر اخليه مائل، اعمل سيلكت تاني، بس لازم قبل لما ادي الاوامر من هنا لازم اعمل سيلكت علشان ياخد الامر. هدوس مائل هلاقي الكلام بتاعي مال كده. اقدر من هنا اي نص اقدر احط تحتيه خط، وليكن مثلا بيست ريجاردز هحط تحتها خط اهو، سجل لي تحتها خط على طول. هنشيلها مثلا. هنا الالوان بتاعتي الخلفيه، لو انا علمت هنا كده مثلا وجيت على حرف الاي ده ودوست خليت الخلفيه لونها برتقاني، هيخلي لي على طول الخلفيه بتاعتي برتقاني. هنا ما اتحكمش في النص، خلى النص لونه اسود زي ما هو علشان عندنا هنا النص لونه اسود. فاقدر من هنا اتحكم في النص بتاعي. لو ممكن عملت من اول هنا كده وخليت واجي افتح حرف الاي بتاعي هنا واجي اقول مثلا خليه لونه لبني،
هلاقي ان الخط بتاعي بقى لبني. فمن هنا اقدر اتحكم في الالوان بتاعتي كسواء الالوان الخلفيه او الوان النص بتاعي. هنا لو معايا رابط لصوره وعايز ارفقها من عن طريق النت، بقدر ادوس هنا واحط الرابط بتاعي الURL، بحطه هنا وبدوس اوكي، بتنزل معانا الصوره. بس احنا الصوره زي ما احنا شايفين احنا ايه محملينها على الجهاز بتاعنا. هاجي هنا على ادراج صوره زي ما احنا قلنا، لو انا براند وبروج للمنتج بتاعي فاحنا محملينها على الجهاز. هاجي هعمل ادراج للصوره من هنا واضغط كليك، هتفتح معانا الصفحه كده. هضغط على تحميل علشان اقدر احملها من الجهاز بتاعي، واجي اختيار الملف من الجهاز واضغط اوكي. هلاقي الصوره بتاعتي على الديسكتوب اهي. او ممكن اشد الصوره بتاعتي واسحبها واجي اقف على المتصفح بتاعي واسيبها هنا كده اهو، بيقول لي كوبي. اقدر اسيبها، اعمل افلات، هيقول لي جاري التحميل، هيحملها. حمل الصوره خلاص. اقدر انزل بالسكرول كده، بس هي كبيره مش واضحه، انا عايز اقدر اشوفها. اقدر اسيبها بالحجم ده. لو انا عاوز اصغر حجمها شويه عشان اقدر اشوفها، هضغط عليها سيلكت كده. اول بس ما اضغط عليها ضغطه واحده هيظهر معايا تصغير او متوسط او كبير او الحجم الاصلي بتاعها. هضغط عليها متوسط مثلا اهي، هتظهر بالشكل ده. هيبقى شكل النص بتاعي كده. واجي تحت لو نزلت اهي، شكل الايه، شكل البراند بتاعي واضح ومرفق في الايه، في الميل بتاعي. اقدر لو انا عايز اكبرها زي ما كانت اضغط على الصوره كده، هيظهر لي الكلام ده ادي صغير متوسط كبير. لو ضغطت كبير هتكبر شويه معايا او كده اوضح شويه. ادي النص، واجي ادي صوره البراند بتاعي. اقدر من هنا برضك اتحكم في المحاذاه بتاعت الخط بتاعي. يعني لو طلعنا فوق كده ممكن اخلي اعمل سيلكت على النص، واجي هنا اضغط على محاذاه واقول له هات لي الكلام ناحيه اليمين، هيجيب لي الكلام بتاعي. لو طلعنا فوق كده جاب لي الكلام كله ناحيه اليمين. اقدر اقول له رجعه لي تاني ناحيه الشمال، اضغط هنا، او اقول له خليه في النص، افتح تاني واضغط في النص، هيخلي الكلام بتاعي في النص. يبقى من هنا بقدر اتحكم في المحاذاه بتاعتي. هرجعه تاني ناحيه الشمال. لو ضغطت هنا انتر، هنا لو جينا للخطوه دي هنا بيقول لي تسلسل رقمي. لو ضغطت عليها بيديني ارقام. يعني اقدر لو كتبت كده مثلا واجي ادوس انتر هيديني تسلسل بعد كده 1 2 3 من غير ما نكتب. همسح بقى الكلام ده واجي هنا افتح المثلث ده، هيديني بردك بعض الاوامر. بيعمل لي ازاله للتنسيق بتاعي. يعني لو عامل مثلا على الادرس ده انا مديله لون ازرق او لبني، هضغط عليها واعمل سيلكت كده واجي اضغط على المثلث الصغير ده واضغط على، هيعمل لي على طول ازاله للنص بتاعي. شال النص ان هو مائل. لو جينا فوق هنا احنا كنا مدينه مائل وبولد ومدينه ان هو عرض ثابت. لو جينا وقفنا هنا شال كل حاجه، رجعه للايه، للديفولت. رجع النص بتاعي بدون اي تنسيقات. هنا لو نلاحظ ان النقطتين كانوا قبل كلمه ادرس، خلاها بعدها بعد ما شال التنسيق. طب اقدر اعدل ده ازاي؟ هعمل عليها سيلكت واجي عند المثلث الصغير واضغط على السهم ده من اليسار لليمين، هيبدأ يغير معايا ويخلي النقطة الناحية التانية. اقدر من هنا بردك في السهم الصغير هنا بيديني زيادة في المسافة. هعمل سيلكت كده واجي اضغط على السهم الصغير ده واجي اضغط عليها كده، هيديني مسافة بخطوتين مثلا. تاني هيديني خطوتين، او يقدر يرجع لي، بيرجعها كده. لو ضغطت هنا اهو تمام. هنا اقدر انزل من تحت تاني واكمل. هنا بيديني لو نقط اقدر زي ايه، زي الترقيم كده بس ده بنقط. اقدر من هنا برضه اكتب النص بتاعي مثلا اللي انا عايز اكتبه واضغط انتر وهيديني واكمل. عظيم جدا. خليني بقى اشيل دول. خلينا هنا بس كده على الادرس وهشيل دي كده، وادي النص بتاعي اهو بالطريقه دي كده، وادي حاطط صوره البراند بتاعي. انا كده لسه ما خلصتش، انا ما عملتش حفظ للي انا كتبته ده كله. انا لو خرجت كل اللي انا عملته ده هعيده تاني من الاول، فلازم احفظ اللي انا عملته. اقدر انزل من تحت هنا بالسكرول، اضغط هنا حفظ لو انا عاوز اعمل توقيع واحد، او اقدر اطلع تاني بالسكرول واجي هنا اضغط على انشاء توقيع جديد واضغط اوكي. هيقول لي انت عاوزه باسم مين، محمد جمال، واضغط انشاء اهو. حدد لي وعمل لي سيلكت على التوقيع اللي انا هكتبه وسايبه لي فاضي. طب نطلع هنا عند محمد، هنلاقي ان التوقيع بتاعه متسجل هنا بس لسه ما حفظناهوش هنا اهو بالنص اللي هو كاتبه ده. طيب هنيجي نكتب هنا عند محمد جمال ونكتب مثلا النص بتاعنا، وهكتب بيست
ريجاردس. هنا بكتب الاسم بتاعي او اسم البراند بتاعي، انا هكتب محمد جمال الدين مثلا واضغط انتر. هنا هكتب رقم الموبايل بتاعي زي ما احنا قلنا، بكتب رقم الموبايل بتاعي وبسجله وبضغط انتر. هنا اقدر اسجل العنوان بتاعي من جوجل ماب، ومن هنا اقدر ارفق صورة البراند بتاعي واجي عند تحميل، واجي هنا اختيار الملف اضغط كليك، واجي على الصورة بتاعت البراند بتاعي مثلا دي وادوس اوبن، هيعمل تحميل. هنا حملت الصورة بتاعت البراند بتاعي وليكن اهي. بس انا حابب انوه على حاجة، ممكن وانا بحمل صورة يحصل خطأ ولا حاجة، اقدر اتلاشى ده بتغيير حجم الصورة. هنا زي ما احنا قلنا اقدر اقف على الصورة بتاعتي واغير في الحجم بتاعها، ده الحجم الاصلي، ممكن اخليها كبير، ادي الصورة بتاعتي كبرت كده بالشكل ده، وممكن ادوس تاني كليك عليها بس اقدر من هنا اخليها حجمها متوسط، ولو ضغطت تاني كليك اقدر اخليها صغير، هتبقى الصورة بالشكل ده. فهخليها كبير، هضغط كليك واضغط على الكبير على اساس تبقى شكلها كده. اقدر اعمل للصوره بتاعتي ازاله لو انا حاسس ان شكلها مش مناسب بعد ما كبرتها، او مش ده الشكل اللي انا كنت راسمه في خيالي. وهنا اقدر اتحكم في النص، في تنسيق النص بتاعي، سيلكت، واجي اتحكم من هنا زي ما احنا قلنا في الادوات دي، هدوس هنا بولد ومائل اهو، غير لي شكل الايه، واقدر اتحكم في اللون من هنا. عايز اعرفك ان انت تقدر تضيف 10000 حرف في التوقيع الواحد بتاعك، يعني كل توقيع من دول اقدر اكتب فيه 10000 حرف، من ضمنهم الصورة داخلة في العدد. انا هعمل اضافة لتوقيع تاني بنفس الخطوات وهرجع لكم بعد ما اعمل التوقيع التالت. ورجعنا لكم هنا بعد ما عملنا اضافة للتوقيع التالت. هنا اقدر اعمل اضافات براحتي لكذا توقيع، لو انا عندي عايز ارد على كذا شركة ولا حاجة بتوقيعات مختلفة اقدر من هنا اعمل اضافة زي ما احنا شفنا. هنيجي بقى ننزل تحت، هنا بيقول لي التوقيعات التلقائيه. يعني يقصد ايه؟ لو انا طلعت هنا هو يقصد انا عندي 3 توقيعات، هثبت اني واحد فيهم. يعني انا لو جيت فتحت انشاء وضغطت كليك هتفتح معانا الصفحه كده ما فيهاش اي سيجنتشر، ما فيهاش اي توقيع. طيب هقفلها. هو هنا بقى يقصد كده لو في حاله ان انا هاجي تحت كده اهو، بيقول لي في حاله الرسائل الالكترونيه الجديده، لو انا حاجه ادوس انشاء من هنا كليك زي ما فتحنا يجي معايا التوقيع على طول ثابت. او في حاله الرد على الرسائل هنا بيقول لي برضك انت هتثبت انهي توقيع. لو جيت هنا فتحت بلا توقيع دي يعني مفيش، انا حاجه اقول له ايه، ثبت لي مثلا التوقيع بتاع محمد، يبقى هو بيقول لي ايه في الرسائل الجديده انت اخترت محمد. لو جيت فتحت هنا انشاء هلاقيه بيفتح معايا الصفحه فاضيه برضك. ايه ده؟ طب ما انا مختار محمد، ما احنا قلنا انا كل ده ظبطت الاعدادات بتاعتي بس لسه ما دوستش حفظ. يعني انا الخطوات اهو هنزل تحت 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 خالص لغايه لما الاقي حفظ التغييرات واضغط كليك. تعالوا كده نضغط على انشاء ونشوف. اول ما اضغط على انشاء فتح على طول معايا التوقيع السيجنتشر بتاعي الثابت اللي هو محمد اهو، هو ثبتهولي خلاص. طب انا عايز ارد بالتوقيع التاني، ما كنتش عايز ارد بده، عندي عميل مثلا وعايز ارد بالتوقيع التاني. تعالوا ننزل دي كده، حاجه اخش تاني هنا على الاعدادات واجي على عرض جميع الاعدادات وانزل تحت عند التوقيع علشان اختار من هنا التوقيع بتاعي. لا، هاجي هنا بره واخرج زي ما انا وافتح الميل بتاعي واجي من عند القلم ده واضغط عليه، اقف عليه كده اهو ادراج توقيع، اضغط كليك هيطلع لي مباشره على طول عندي التوقيعات التانيه. انج محمد او محمد اللي انا واقف عليه معمول عليه علامه صح، او محمد جمال. لو اخترنا كده انج محمد بصوا التوقيع اوتوماتيك اتغير معايا. لو جينا تاني على القلم وضغطنا على محمد جمال اهو غير لي على طول التوقيع اوتوماتيك من غير ما انا احتاج ان انا اروح هناك. اجي هنا ابعت ميل، اجي عند المستلمون واقف وادي هبعت الميل، وهاجي عند الموضوع واكتب تيست وانزل تحت اكتب نص الرساله بتاعتي جود مورنينج واضغط انتر واكتب بليز تشيك اتاشد فايل، واجي ارفع الملف بتاعي من هنا من الدبوس، هدوس كليك واجي اتاش واجي اختار الملف بتاعي وادوس اوبن. يبقى انا عملت ارفاق للملف بتاعي، وليكن ان انا بسوق بالاسعار بتاعه البراند بتاعي، وادي التوقيع الثابت اهو، وادي الرساله بتاعتي. طبعا من هنا اقدر اتحكم في التوقيع بتاعي
بس هنا هتبقى في مشكله. احنا كنا عملنا ان التوقيع بتاع محمد هو توقيع ثابت، بس ده ممكن يعمل لي مشكله ازاي؟ تعالوا كده نشوف. لو انا جيت ضغطت هنا عايز ارفق انج محمد كده مثلا، هننزل تحت ادي التوقيع بتاع محمد اللي انا كنت غيره ثابت معايا، وهنا التوقيع اللي انا اخترته نزل معايا، مش عايزه يبقى موجود في الميل بتاعي. يعني هنا لو جيت وقفت على القلم تاني هلاقيه متعلم معايا على اول توقيع. التوقيع التاني مرفق ليه؟ علشان هو ثابت معايا، انا محدده ان هو اول ما افتح الميل يبقى موجود. يبقى انا احل المشكله دي ازاي؟ يبقى انا هاجي انزل ده كده واجي اقف هنا على الترس واجي عرض واجي عند زي ما انا واقف كده اعدادات عامه، وانزل تحت بالسكرول واجي هنا اقول له التوقيعات الجديده بلا توقيع، واجي انزل تحت انا لسه ما خلصتش وادوس حفظ التغييرات، بيقول لي جاري الحفظ. تعالوا كده نفتح ميل جديد وهاجي هنا على التوقيع القلم، اجي اختار اول واحده هيغيرها معايا، اختار التوقيع الثاني غيره، عمل له استبدال، مفيش توقيع جه على توقيع، هاجي على ثالث توقيع غيره برضه، لو نزلت تحت كده مفيش توقيع جه على توقيع. لو جيت هنا كتبت المسج بتاعتي برجاء مراجعه واجي اضغط ارسال، هنا عملنا تسجيل دخول للميل اللي بعتنا له المسج اهو. هنيجي بقى نفتح المسج بتاعتنا نضغط كليك، ادي نص الرساله بتاعتي جود مورنينج بليز تشيك اتاشد فايل، وادي السيجنتشر، وانزل بالسكرول كده هلاقي السيجنتشر اهي، ادي التوقيع وادي صوره البراند بتاعي وادي وسائل التواصل بتاعتي وادي المرفقات. اقدر من هنا افتحها كده واقدر اعرف مثلا عرض السعر بتاعي من القائمه دي. طيب لو انا عايز اغير في السيجنتشر، انا حاسس ان السيجنتشر بتاعتي التوقيع بتاعي عايز اعدل فيه حاجه، اجي من هنا هاجي عند الاعدادات واجي اضغط كليك واجي عند عرض عام زي ما احنا قلنا، واجي من هنا انزل تحت. انا عندي هنا اول توقيع، تاني توقيع مثلا اهو، تاني توقيع عندي هو اللي فيه الغلط، انا عندي رقم التليفون هو اللي فيه الغلط، هنا زياده صفر، حاجه اعمل كده سيلكت وادوس ديليت يبقى اتشال معايا، واجي انزل هنا زي ما احنا قلنا اجي لازم حفظ، لازم حفظ، لو ما حفظتش انا كده ما حفظتش التغييرات بتاعتي، واجي اطلع فوق تاني، اجي هنا من القلم ده اتحكم في الاسم بتاعي، يعني لو ضغطت عليه كده اضغط هنا واعمل سيلكت واجي اكتب احمد وادوس تم، هيغيره على طول معايا وهيطلع رقم واحد ليه، هو ماشي ابجدي فهيخلي لي احمد فوق. هنا اقدر بردك التوقيع الثالث اللي انا رفقته ليه؟ علشان اوريكم لو انا شلت واحد منهم هنا اقدر اعمل حذف للتوقيع، يعني لو ضغطت هنا حذف التوقيع واقدر من هنا حذف بيديني رساله تاكيد، واجي هنا اضغط حفظ، هدوس حفظ التغييرات، لازم نعمل حفظ الاجراءات اللي انا بعملها لازم حفظ. هاجي افتح انشاء هتفتح معانا الصفحه كده، هاجي عند القلم علشان ارفق توقيع، اول ما افتح عندي احمد وعندي انج محمد، يبقى انا كده شلت ايه توقيع منهم خلاص انا ما كنتش عايزه. فيا رب يكون فيديو النهارده يكون عجبكم، وما تنسوش تشتركوا في القناه وتفعلوا زر الجرس علشان يصلكوا كل جديد، وتضغطوا على لايك، وانتظرونا في فيديوهات قادمه ان شاء الله. سلام.